سوريا الحضارة، سوريا التاريخ، الشام أمانة أبي عبيدة بن الجراح وخالد بن الوليد. يا شام، كم كان يعذبنا أنين صوتها، فأي ذل أعظم من أن يحكمها طغمة الإجرام ويفعل بها الذي فعلوا. هدموا بيوتها وهجروا أهلها وعذبوهم في سجون الظلام، ثم ضغطوهم بمكابس الحديد وأحرقوا جثامينهم بالأسيد، فناديناها بصدق أن قفي دمشق، قفي وانهضي وتصبري. فعقدنا العزم ونظمنا الصفوف وتهيأت القوات وحددنا الهدف ومنا على عدونا حتى أدركنا الشام قبل أن تهوي. كسرنا القيد بفضل الله وحرر المعذبون، ونفضنا عن كاهل الشام غبار الذل والهوان، وأشرقت شمس سوريا من جديد. هلل الناس وكبروا، فكان الفتح المبين والنصر العظيم، يوم انتصر الحق على الباطل والعدل على الظلم والرحمة على العذاب. أما بعد أيها السادة،